أعزائنا مستمعي راديو الطبعة الأولى، أهلا بكم ونشرة أخبار العالم لهذا اليوم تقرأها عليكم سمر عكا. نبدأها من أوكرانيا، والتي قالت إن روسيا اعترضت سفينة محملة بالقمح كانت في طريقها لمصر وموسكو تنفي. والمفوضية الأوروبية تقترح حظر استيراد الفحم من روسيا. وعقوبات أمريكية جديدة ضد روسيا بالتعاون مع مجموعة السبع والاتحاد الأوروبي. أما دير شبيغل الألمانية فحذرت أن العقوبات على روسيا يمكن أن تبقي رفوف المحلات التجارية فارغة. وحول الأزمة الروسية الأوكرانية فبوتين صرح أن الوضع في سوق الغذاء العالمي أصبح أكثر تعقيداً بسبب السلوك الخاطئ للغرب، كما حذر الغرب من تأميم حصص روسيا في شركات غربية. وفي تصريح من موسكو نتوقع مزيداً من الاستفزازات ومحاولة تشويه سمعة الجنود الروس. وروسيا تتعهد بالرد على طرد دبلوماسييها، ومجموعة الاتصال العربية تسعى للوساطة بين موسكو وكييف. والدفاع الروسية تعلن سنحرر ماريوبول بعد أن أثبتت كييف أنها غير مهتمة بإنقاذ حياة مقاتليها. كما تتهم الجيش الأوكراني بقصف ممر إنساني في ماريوبول. أما لافروف فقال الغرب يضخم الهستيريا حول بوتشا ويحاول تعطيل المفاوضات بعد إحراز تقدم في اسطنبول. أما زيلينسكي فيطالب مجلس الأمن بحل نفسه إن لم يستطع أن يسحب عضوية روسيا الدائمة. والقوميون الأوكران يدمرون السفن الأجنبية في ماريوبول، ودخان يتصاعد من سفينة تركية. والدفاع الأوكرانية أعلنت أن روسيا سحبت قواتها من محيط كييف وتشيرنيهيف للتجهيز لهجوم جديد. والجيش الأوكراني يقصف دونستيك ويصيب نحو 50 مدنياً بجروح متفاوتة خلال 24 ساعة الماضية. وصافرة الإنذار تدوي في عموم أوكرانيا، وروسيا تدمر 33 منشأة وتسقط 7 طائرات. بينما بيلاروسيا تحول مدفوعات الغاز إلى روبل الروسي. و695 مليون يورو من المانحين إلى مولدوفا لاستضافتها 100,000 أوكراني. والدفاع البولندي توقع اتفاقية مع واشنطن لتوريد 250 دبابة أبرامز أمريكية. أما سلوفينيا فتعلن طرد 33 دبلوماسيا روسيا احتجاجا على أحداث بوتشا الأوكرانية. ومن البيت الأبيض نشاطر زيلينسكي مشاعر الإحباط، لكن لا يوجد طريقة لتغيير الواقع. وبايدن يعلن عن تعاون ثلاثي لتطوير أسلحة تفوق سرعة الصوت لمواجهة التفوق الصيني. ووزير الدفاع الأمريكي يعلن عن مساعدات إضافية إلى أوكرانيا بقيمة $1,000,000,000. كما أضاف نتوقع خفض الهند لمشترياتها من المعدات العسكرية الروسية. وفي تصريح للبنتاغون الصين تطور قوتها النووية بوتيرة تهدد أمن الولايات المتحدة، كما يرسل دفعة جديدة من الأسلحة لأوكرانيا تتضمن درونز انتحارية. والخزانة الأمريكية تفرض عقوبات على سوق هيدرا الروسي للإنترنت المظلم. والصين تحذر أمريكا وأستراليا وبريطانيا من تحركات ستشعل مناطق أخرى في العالم. كما صرحت الخارجية الصينية أن على واشنطن التوقف عن فرض العقوبات ضد موسكو إذا أرادت حل النزاع الأوكراني. والسلطات البريطانية تضبط مخدرات ب$396 مليون مخبأة في شحنة موز. وفتح 3 تحقيقات في أعمال ضد فرنسيين بأوكرانيا قد ترقى لجرائم حرب. وألمانيا حذرت أن بعض محطات الكهرباء قد تتوقف إذا تم حظر الفحم الروسي في الوقت الحالي. أما الخارجية الألمانية فقالت ليس لدينا أسلحة كافية في مستودعاتنا كي نعطيها إلى أوكرانيا. وقرصان ينتهك حسابات ويسرق مدخرات من البنك المركزي الإيطالي. والبرتغال تعلن طرد 10 دبلوماسيين روس خارج أراضيها. ومن تركيا أردوغان يواجه انتقادات لاذعة للرئيس التونسي ويعتبر حل البرلمان تشويها للديمقراطية. وتركيا تعلن عن خطوات جدية نحو تطبيع العلاقات مع دمشق. ووزير الخارجية الإسباني يعلن طرد 25 دبلوماسيا روسيا خارج إسبانيا. ورئيس المخابرات الإسبانية يؤكد أن المغرب لن يتخلى يوما عن استعادة سبتة ومليليا. وفي سريلانكا الرئيس لن يستقيل على الرغم من الاحتجاجات الواسعة ضده.
وأخيرا كوريا الجنوبية تؤكد حقها في توجيه ضربة استباقية للشمالية رغم تلقيها تهديدا بهجوم نووي. وإلى هنا أعزائي المستمعين تنتهي نشرتنا لهذا اليوم. شكرا لكم. كان معكم سمر عكا، راديو الطبعة الأولى.